تحياتي الاخوان. عرفتي والله العظيم كتشوف شي النماذج في الشارع ديال البنات، الله يهديهم الله يهديهم. شوف انا نعطيكم واحد الحاجة، انا بغيت هذا الفيديو بعدا تبارطاجيوه فين ما كانت شي وحده، شي بنت الناس كتشوف هذا الفيديو هذا تبارطاجيه لديك صحاباتها اللي كتشوفهم كيلبسوا معريين وكيتعراو. شوف راسكم البنات، كنهضر على البنات، كنسطر على البنات اللي ما كيحترموش اللباس، كيعريو العورات ديالهم. شوف اراكم كتقتلوا الاحاسيس ديال الرجال، الاحاسيس ديال الرجال ارا قتلتوهم. ودابا تخيل الراجل شنو هو الحاجة اللي كتخليه يتشوق للمراة، هو ملي كتكون المراة محترمه لابسه مزيان. اما ملي الراجل كيشوفك معريه في الشارع اش غيدير بك ديك الساعة؟ صافي داكشي اللي خصو راه شافو، يعني صدرك شافو، الرجلين ديالك شافها، الترمه ديالك شافها، واش غيدير بك ديك الساعة؟ صافي راه شاف داكشي اللي خصو. يعني الاحاسيس ديال الرجال راكم قتلتوهم، هذوك اللي كيتعراو. دابا جا الصيف لا حول ولا قوة الا، قسما بالله كتكره تخرج. اما الا خرجتي مع مراتك، مع ولادك، مع هادي، مع عائلتك، مع الوالدين ديالك، باك، يماك، مصيبة صاحبي، والله الا مصيبة صاحبي. البسوا شوية صاحبي، احترموا صاحبي، خليو راسكم مستورين صاحبي، خليو الرجال يتشوقوا لكم صاحبي. راكم قتلتوا الاحاسيس ديال الرجال في راسكم. كيقول لك ما كاينش الرجال، باش غيكون الرجال؟ الرجال نتوما معريين باقي كاين الرجال. الرجال شافوا داكشي اللي خصهم يشوفوا. لا حول ولا قوة الا بالله. بارطاجيو والله يدير الخير.